عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نديرو تمرين جديد في لغة C++. التمرين هذا هو عبارة عن برنامج لمعرفة عدد صحيح إن كان زوجي أو فردي، يعني المستخدم غادي يدخل عدد صحيح ومن بعد تخرج لنا النتيجة est-ce que هذا العدد زوجي pair ولا فردي impair. صح، قبل ما نبداو في الكتابة تاع البرنامج ما تنساوش ديروا j'aime، اشتراك للقناة وتفعيل الجرس، وإذا عجبكم الفيديو استفدتوا منه في الأخير ما تنساوش ديروا j'aime للفيديو وتبارطاجوه مع أصحابكم. صح، أول خطوة هي الشكل العام لأي برنامج، وهذا هضرنا عليه في أول فيديو في الدروس تاع لغة C++. نديرو التضمين تاع مكتبة iostream، يعني نكتبو كيما هكا #include iostream. من بعد الخطوة الثانية هي using namespace std، ما تنساوش ال point-virgule، يعني النقطة فاصلة هذيك. صح، الخطوة الثالثة هي نديرو la déclaration تاع الدالة الرئيسية اللي هي الدالة main، int main، ومن بعد نديرو قوس البداية وقوس النهاية. هذا الشكل العام للبرنامج. وكذلك حاجة ما ننساوهاش هي return 0. هذا الشكل العام لأي برنامج، هذو لازم دائما نديروه. صح، أول خطوة المستخدم حنايا غادي يدخل رقم أو عدد صحيح، تسمى شا لازم نديرو؟ نديرو la déclaration تاع variable يكون entier، يعني integer، نسموه مثلا n، int n. صح، نافيشو message للمستخدم، يعني اللي غادي يستخدم هذا البرنامج، نقولوا له مثلا entrez un nombre entier. لازم يكون entier ماشي بالفاصلة. déjà رانا كتبنا في التمرين برنامج لمعرفة عدد صحيح، ما قلناش عدد حقيقي يعني تكون فيه الفاصلة، لازم يكون صحيح. déjà ديكلارينا ال n، كي ديكلاريناه راه entier، int. صح، entrez un nombre entier، point-virgule ما ننساوهش. كذلك بالنسبة la déclaration point-virgule كيما راكم تشوفوا، هادو كامل هضرنا عليهم في الدروس تاع C++. غادي نخلي الرابط تاع كامل الدروس في الوصف، يعني اللي مش فاهم كاش درس يروح غير ال playlist هذيك تاع C++ يلقى الدرس. الخطوة الثانية جعل المستخدم أو تمكين المستخدم من إدخال قيمة للمتغير n عن طريق cin. cout هي دالة الطباعة تافيشي لك البيانات على الشاشة، cin هي دالة القراءة تاع la lecture، تخلي l'utilisateur يقدر يعطي قيمة للمتغير، تسمى cin n. صح، بعد ما يدخل المستخدم قيمة للمتغير n، هنا تجي مرحلة التشييك. التشييك شا معناتها؟ test، يعني غادي نتيستو هذاك ال n إذا هو فردي ولا زوجي. test حاجة باينة، لازم تكون كاينة une condition، شرط. شاهو الشرط تاع عدد زوجي؟ نعرفو بلي العدد الزوجي باقي قسمته على اثنان لازم يكون يساوي الصفر، وعدد فردي باقي قسمته على اثنان يساوي الواحد. تسمى نستخدمو هنا les conditions if n باقي القسمة شا هو؟ هو ال mod. ال mod في لغة C++ هو هذا رمز النسبة المئوية. تسمى if n mod 2 لازم يكون يساوي، تساوي تاع الشرط زوج مرات، هذه المساواة الشرطية. تسمى إذا كان هنا راني غلط في حاجة، شوفوا معايا مليح. قبل الشرط لازم نديرو متغير آخر نحسبو فيه ال mod، صاي نسموه مثلا p، p يساوي n mod 2. ما نساوش نديكلارو هنا في البداية p هكا باش نكونو منظمين. من بعد نروحو نتاسو هذاك ال p، ال p رانا خزنا فيه باقي القسمة تاع العدد n اللي دخله المستخدم. بعد نروحو نتاسو هذاك ال p ونشوفو إذا يساوي الصفر أو لا. if p يساوي الصفر. شا معناها؟ نافيشو message اللي هو cout، message هو ce nombre est pair، ولا نكتبو كيما هكا n، يعني العدد اللي دخله المستخدم، من بعد نديرو الفصل، بعد ال message. message هو n est pair، يعني مثلا المستخدم يدخل 6 غادي تافيشا 6 est pair، ولا est un nombre pair، est un nombre pair، صح. بعد نبلعو القوس. Bon، كاينه واحد الملاحظه، كي يكون عندنا instruction وحده برك داخل في ال if نقدروا ما نديروش هذو الاقواس، صاي. اذا كانت instruction واحده كيما في المثال تاعنا عندنا تعليمه واحده، صح. دروك الشرط، شحال عندنا من شرط في هذا التمرين، في هذا ال programme؟ عندنا شرطين، soit العدد يكون pair ولا impair، تسمى غادي نستخدمو ال if مع ال else. اذا هنا نديرو else. حاجه باينه، العدد اذا ما كانش عدد صحيح ما فيهش الفاصله، اذا ما كانش زوجي باينه غادي يكون فردي، هذه مفروغ منها. تسمى نفس ال message هذا، يعني هذا ال message نديرو له copie. هذا copie، بعد هنا coller. التغيير برك يكون هنايا n est un nombre impair. كيما هاكا نكونو كملنا البرنامج تاعنا. دوك نروحو نديرو l'exécution ونشوفو est-ce que صحيح ولا ماشي صحيح، اذا كان اخطاء او لا. راه صحيح، ما خرجنا حتى خطا كيما راكم تشوفوا. قال لك entrez un nombre entier، نديرو مثلا 7، افيشالي 7 est un nombre impair، صح. نعاودو نديرو مثلا 10، 10 10 est un nombre pair، يعني عدد زوجي. إذن البرنامج تاعنا راه صحيح 100%. نتمنى الشرح كان مفيد، وكما قلت لكم في البداية ما تنسوش ديروا اشتراك للقناة وتفعيل الجرس وبارطاجوا هذا الفيديو مع أصحابكم. وإذا عندكم أسئلة أخرى حول هذا ال module يعني تاع السي بلاس بلاس خلوهم لي في des commentaires، يعني تبغوا كاش برنامج على كاش كما هذا، معرفة عدد صح إن كان زوجي أو فردي، ولا أفكار أخرى حول البرمجة، خلوهم في des commentaires. والسلام عليكم ورحمة الله.